الوغ في هاد البارتي الثانيه نشوفوا بعض الاسئله كيتحطوا بالنسبه لهاد البارتي هادي، وهي ريبريزونطاسيون دو بير دو دانيل. صافي، ريبريزونطاسيون ولا كيقولك سيمبول. الوغ الا قال لك هاد الكلمه كتحط له هاد السيمبول هذا شي سامبل، كتبدا له اول بالموان بالانود، كتبدا له بالزد ان على زد. هذا المثال بالنسبه لذاك اللي درنا قبل. كدير ديما الموان وكدير زد ان دو بلس دو فليش الكويفر هنايا سي اي دو بلس سي اي، وهنا بلس ديال الانود. باش تعقلوا فيها ديما الانود هنا كما قلنا راه الانود كيكون غوش والكاثود كيكون بلس، كيكون فاش دغوات. سي بيان. قلنا الانود اشنو عندنا في ليكزومبل بالنسبه للزد ان؟ قلنا الانود حطينا فيه زد ان. الوغ زد ان كنبداو ديما لان في الانود اش كيوقع؟ كيوقع واحد الاكسيداسيون. قلنا الاكسيداسيون يعني انه اوكسيداسيون يعني انه كيعطينا الكترونات، يعني كيوقع لو زد ان دو بلس بلس دو الكترون. صافي، يعني كتطبقوا ديما زد ان كما نشوفوا راه كيوقع واحد الاكسيداسيون زد ان عاد زد ان دو بلس، عكس الكويبر عكس الكاثود. الكاثود اشنو كيوقع فيه؟ هنا في الانود، هنا في الكاثود اش كيوقع فيه؟ كيوقع واحد ريدكسيون، يعني واحد الاختزال. يعني كيكون عندنا سي اي دو بلس بلس واحد دو الكترون، اشنو كيعطيونا؟ كيعطيونا سي اي. شكون اللي سابق هنايا؟ سي اي دو بلس كتحطو هنايا، كتحط فلاش كتحط الكويفر هنا وكتحط البلس، هادي ضروري هادي بلس وهادي موان ديال الان. سيري، هذا هو السيمبل ساهل بزاف. يعني انه الى ضبطتي المسائل ديالك هاد الكور هذا، هاد البارتي هادي كتجيك ساهله بزاف. الوغ نشوفو دابا البوتونسييل دو الكترون. البوتونسييل كيقول كالكولي البوتونسييل. الوغ نتايا اشنو كدير؟ بوتونسييل ديما نعطيو شي اكزومبل هنايا. بحال دابا عندنا زد ان، زد ان اشنو كيعطينا؟ كيعطينا زد ان دو بلس بلس الكترون. صافي، بلس الكترونات، جوج الكترون. هنا كيقول كالكولي، ها هو هذا بالنسبه هنايا بالنسبه لهاد الاكزومبل هذا. نديرو حنا شي اكزومبل كيشبه لهاد الاكزومبل اللي حاطين هنايا باش تفهموا مزيان. الوغ بالنسبه للبارتي سي اي، سي اي دو بلس بلس دو الكترون، اش قلنا كيعطينا؟ كيعطينا سي. الوغ بغينا نحسبو البوتونسييل ديال هذا، كنحطو او، كنحطو كوبل ريدوكس هنايا سي اي دو بلس او كاري سي اي. الوغ كيساوي لنا هاد القيمه هادي كتكون معطيه لنا في ليكزارسيس، كتكون معطيه لنا هادي كتسمى بوتونسييل ستوندار. بوتونسييل بوتونسييل ستوندار، وي بوتونسييل ستوندار كتكون معطيه في ليكزارسيس. كتحطها له هنايا، الوغ كتحط له بلس هنايا، اما كتكون 0.059 ولا 0.06 على حساب البروف اشنو حط لكم. صافي، الوغ هنايا غنجي نفهمكم هاد البارتي مزيان. بلس كنديرو 0.059 واغلبيه كيعطيو 0.06 مقسومه على ان. هاد ان هادي شكون هي؟ هاد ان وهي النومبر دو الكترونات ايشونجي. شكون هما النومبر دو الكترونات ايشونجي في هاد البارتي؟ هو هذا، هو هذا ان، يعني جوج كنقسمو على جوج فوا اللوغ ديال التركيز ديال هذا. انت كتحسبو على حساب ليكزارسيس، اما كيعطيك ديريكت اما كتحسبو. كتحط هنا الاكسيد هنايا يعني سي اي دو بلس وهنا سي اي. الو شوف، ديما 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 اشنو كيوقع؟ ديما الا كان سوليد، عقل على هذا، الا كان سوليد اشنو كيكون عندنا؟ كيكون ايكال ان في هاد البارتي هادي. الا كان هاد الاكسيد ولا هاد الريدوكس كيكون سوليد كتحط ان. صافي، الا كان غاز ما كتحطش التركيز. اش كتحط؟ كتحط البوتونسييل، ماشي عفوا ماشي البوتونسييل، كتحط البريسيون، كتحط البريسيون. الا كان هذا غاز كتحط البريسيون، هادي قليل فين كيحطوها. اما الا كان سوليسيون كتحط التركيز، كتحط التركيز ديالو. الا كان سوليد كنحطو ان سي سامبلوم. قلنا سوليد ان، سوليسيون كنحطو كونسونطراسيون هادي. الا كان عندنا غاز كنحطو البريسيون بالنسبه لهادو اللي هنايا. سيري، الوغ دابا نشوفو البارتي الثانيه وهي فورس الكترو موتريس. الوغ فورس الكترو موتريس كنرمزو لها ب اف او ان.
اف او ام اش كتساوي سي سامبلومون دلتا او كتساوي لنا بوتونسييل ديال دروات موان بوتونسييل ديال غوش. سي سامبلومون بوتونسييل دروات راه قلنا ضروري دروات غوش. شكون يكون فيه دروات؟ كاتود. غوش الانود. صافي. الوغ يقدر يعطيك بعض الاسئله كتبوهم هنايا. بعض الاسئله بحال عطيني ايكواسيون بحال ايكواسيون اسوسي. ايكواسيون اسوسي وهي ايكواسيون جلوبال يعني ايكواسيون العامه اللي عندنا بحال في داك ليكزارسيس اللي خدمنا بالنسبه للزنك والسي يو. قلنا ان الكويفر اشنو هو اش كيوقع له؟ الكويفر كيوقع له واحد الريديكسيون يعني واحد الاختزال يعني انه كيعطينا سي. وبالنسبه للزنك اش كيوقع له؟ كيوقع له واحد الاكسيداسيون يعني كيعطينا الكترونات. الوغ هادشي خاص تكون ضابطو مزيان بلوس دو اي سي تري بيان. الوغ شنو كنديرو؟ كنحاولو نجمعو. الوغ كنشوفو اول حاجه ليكيليبر ديال هادشي راه شفنا في البارتيات الفايتين ديال لا شارج. هادو عندنا جوج سي بيان يعني نجمعو يعني غنديرو هنا زد ان بلوس سي اي دو بلوس شنو كيعطينا زد ان دو بلوس بلوس سي. هذه هي ايكواسيون اسوسيير. الوغ نشوفو كيقدر يعطيك عطينا الايكواسيون شنو ولا سبونطاني. ايكواسيون سبونطاني كتبوهم هنا. ايكواسيون سبونطاني هذه اش لقينا هذه في الثاني ايكواسيون جلوبال لقينا زد ان بلس سي اي دو بلس اش كيعطينا كيعطينا سي ان دو بلس بلس سي اي. صافي. الوغ انت راك حسبتي دابا الايكواسيون اسوسي كيقولك عطينا ايكواسيون سبونطاني. الوغ حيت يقولك ايكواسيون سبونطاني يعني انك كتحط نتا دلتا او مالها موجبه. نورمالمون دلتا او كتكون موجبه. اف او ام لا فورس اف او ام كتكون توجور موجبه. صافي. كتكون في الاغلب موجبه الا خديتي المراحل كاملين يعني حيت قلنا ان الاو اللي كبيره البوتونسيال اللي كبيره هي كنحطوها في دغواط يعني اللي كنحطوها في كوش هي اللي كنحطوها عفوا في الكاتود. والبوتونسيال الصغيره اللي كتكون غوش هي اللي كنحطوها في الانود. صافي. يعني نورمالمون كتكون هذه الناقصه هذه كيكون دلتا او كتكون موجبه. الا كانت موجبه يعني الرياكسيون ديالنا راه هي هذه زد ان بلس سي اي بلس هنا كيكون رياكسيون توتال ديال زد ان دو بلس سي اي. صافي. احتمال ديال ان دلتا او الا كانت سالبه يعني عكس يعني زد ان دو بلس سي اي كيعطينا رياكسيون توتال ديال زد ان بلس سي اي دو بلس بالنسبه لليكزومبل اللي عندنا. الوغ هادشي اللي كاين. الوغ بالنسبه لهاد البوتونسيال اشنو قلنا في البوتونسيال؟ بالنسبه للبوتونسيال العلاقه الرئيسيه ديال هذه نكتبوها بعدا او اكس لان ماشي هذه هي الرئيسيه. الوغ كتساوي لنا بوتونسيال ستوندار او زيرو ديال او اكس ري دي اكس بلس هنايا بلس اش كيكون عندنا بلس ار تي على اف الين ما كتكونش عندنا اللوغ الين ديال اوكس هنا اورديد. صافي. هذه هي الرئيسيه. هي كيجي نتايا في التمرين في البروف اش كيقول البروف اون كيقول اون ا بحال هكا اون ا ار تي على اف الين 10 كتساوي 0.095 هكا 59. الوغ انت حيت كتشوف هذه كتكتب هاد الرياكسيون هذه الا عطاك هنا صفر اغلبيه كيعطيك 0.06 كتجي انت بلاصه 59 هذه تحط 0.06. صافي. هذه مهمه بزاف. الوغ هنايا بالنسبه للكونفيسيون ستوكيومتريك الا كانوا راه كتحطهم هنا. الا كانت كونفيسيون ستوكيومتريك هنايا بحال قلتي الفا وهنا بيتا هنا كتحط اس الفا وهنا اس بيتا باش ما تلفوش. الوغ ندير واحد الرومارك كيساف اللي مهمه في هذا الكور هذا. الوغ شنو قلنا اللي عندها بوتونسيال كتبوها هنايا. الوغ اللي عندها بوتونسيال كبيره الوغ اللي عندها بوتونسيال كبيره في كتكون اللي عندها بوتونسيال كبيره كتكون في الكاتود. عقلوا عليها كاتود حيت نقولوا الكاتود اش كيوقع في الكاتود كيوقع واحد الرياكسيون واحد الريديكسيون. صافي.
حيت نقولوا ريدكسيون يعني كيوقع واحد الترسب. الوغ بالنسبه لهنا الا كان بوتونسيال صغيره، البوتونسيال صغيره فاش كتكون البوتونسيال صغيره كتكون في الانود. انود انود اش كيكون في الانود؟ كيكون عندنا الاوكسيداسيون، سي سامبلومون اوكسيداسيون. صافي هادو خاصكم تضبطوهم. الوغ بالنسبه لهنا الا كان عندنا بوتونسيال كبيره يعني كنهضروا على الكادوت، الا كانت عندنا بوتونسيال صغيره كنهضروا على الانود. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، نتمنىكم فهمتوا هاد البارتي. نلقاو فيديو جديد بالنسبه للشيمي.